المدرب على الشرط كيقود الفريق مباشره، اشارات، التنويع، التغيير. اللاعبون كيشعروا بان مدربهم واقف على الشرط، على الخط، تيوجههم. راه المباراه راه هو الامتحان الحقيقي ديال المدرب. يشتغل على اشياء كثيرة طوال الاسبوع، ولكن في ساعة ونصف كيمكن له يغير واحد المجموعة من الاشياء غير بالوقفه ديالو، بالنظرة ديالو كذا. مثلا عندما كنا نتكلم على بلماضي المدرب الجزائري، انا شخصيا ملي كنشوف بلماضي كنقول بان بلماضي بالتقاسيم ديال وجهه كيصدر الاحباط للاعبين. فمثلا في الحالة ديال بلماضي ما كنتش نتمنى يكون على الشرط، لان السيد طاقة سلبية كيوجهها اللاعبين. كذلك المفعول الايجابي لما كيكون المدرب واقف واثق، حتى وان تاخر لاعبوه في النتيجة واثق، تيقول لهم راك غادي ترجعوا، راك غترجعوا. مثلا الوقفة ديال واحد بحال انشيلوتي، مدرب فريقه احيانا متاخر بهدفين وعنده الثقة ولكن بان الفريق غادي يرجع، واللاعبين كيستمدوا ديك الثقة في العودة من المدرب ديالهم. دور اساسي هذا المدرب اللي كيكون في ال coaching.